السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة توقعات جديدة خاصة بدولة العراق لسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. في أولى توقعات ليلى عبد اللطيف لدولة العراق تقول: سوف تنجح الأطراف الدينية والعشائر العراقية في الوصول إلى موقف حاسم وموحد لمحاربة أي قتال مذهبي بين الطوائف العراقية ومواجهة التطرف والإرهاب وسط الجيش العراقي الذي سيضع العراق إلى سكة الأمان. ولكن للأسف الشديد سنرى حدوث عمليات اغتيال قد تطال أكثر من جهة وأكثر من شخصية عسكرية وغير عسكرية في العراق. سنرى رئيس الوزراء العراقي محمد السوداني سيقوم بالمرصاد لأي جهة أو طرف يحاول المس بأمن العراق، كما ستقوم الحكومة العراقية برئاسة السوداني بإصدار عفو عام عن بعض السجناء وخاصة من السياسيين والمدنيين. كما أرى أن العراق وعلى رأس السودان يحتل مساحة واسعة من الاهتمام الدولي والعالمي، يتصدر نشرات الأخبار العربية والعالمية بسبب بعض الأحداث والتطورات القادمة على أرض العراق. قالت ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها أن الجيش الأمريكي سيدعم الجيش العراقي لتطهير العراق من كل سلاح غير شرعي. أما في كردستان العراق قالت: أرى بروز عدة مشاكل مع الكثير من الأطراف. أرى أن الشخص الوحيد القادر على هذه المشاكل هو السيد نجرف البرزاني، لأنه شخص يستطيع التفاهم مع جميع الأطراف بطريقته الدبلوماسية الناجحة، وهو شخص مقبول مع كل الدول والأحزاب. لذلك قالت: أرى السيد نيفرجان البرزاني سيعود لرئاسة الوزراء عاجلا أم آجلا، وقد يبدأ بحل كل الخلافات والمشاكل وخاصة مشكلة الرواتب في إقليم كردستان. أيضا من توقعات ليلى عبد اللطيف الجديدة قالت أن العراق خلال المرحلة المقبلة ستكون أمام مساحة واسعة من الاهتمام الدولي والعالمي. ستحتل نشرات الأخبار العربية والعالمية بسبب بعض القرارات الجريئة والإجراءات الحساسة والحاسمة التي سيتخذها رئيس الوزراء العراقي، وذلك مما سيجعل الحكومة العراقية تتخلى عن كل الخلافات والانقسامات السياسية القائمة، تتوحد لتكون حكومة إنقاذ شاملة لكل التطورات القادمة. الأنظار والإعلام يتجهان إلى ابنة الرئيس العراقي الراحل صدام حسين. قالت: أراها تعود إلى الواجهة السياسية والأمامية من جديد. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف تقول أن أمريكا سوف تستعين بالعراق بوجوه عسكرية قديمة كان لها تأثير وقوة فاعلة على الأرض أثناء فترة حكم الرئيس الراحل صدام حسين. ستشهد العراق عملية اغتيال جديدة، وذلك عملية نافذة وبارزة. قالت من ضمن توقعاتها ليلى عبد اللطيف: سنرى ظهور شخصية عراقية وقيادية تلمع في العراق خلال المرحلة المقبلة. هذه الشخصية القوية قالت عنها ليلى عبد اللطيف: أراها تقود العراق نحو مرحلة الحلول والاستقرار ويتوحد معها الشعب والجيش العراقي. هذه الشخصية القيادية الجديدة في العراق قالت بأنها سوف تتلقى الدعم والمساندة من عدة دول، وعلى رأسها السعودية ودول الخليج. ومع كل هذه التطورات القادمة سوف يشهد العراق طاولة حوار تجمع قيادات وأطراف عراقية وقيادية عربية ومصرية وسعودية بسبب حدوث حدث مؤسف وكبير على أرض العراق. الصراعات تشتعل من جديد في العراق، الوضع الأمني يهتز، ولذلك قالت: أرى أمريكا تدعم الجيش العراقي النظامي. أرى القبائل والعشائر العراقية تحسم أمرها وتخرج بقرار يصب في مصلحة أمن وأمان العراق الموحد والمستقر من أجل محاربة الفتنة المذهبية والقتال الطائفي. سيحصل تغيير كبير على الأرض وفي المراكز والوجوه العراقية الجديدة. الأنظار والإعلام على الحدود العراقية السورية بشكل مباشر بسبب أحداث مهمة ومؤسفة. قالت:
أرى أن رياح التغيير بدأ يهب على العراق، والدخان الأبيض بدأ يتصاعد في سماء العراق. قالت: أرى أن النفوذ والوجود الإيراني في العراق سيكون محط الأنظار وحديث الإعلام بسبب تطورات بارزة وأحداث مهمة. أرى اتفاق عراقي إيراني على تحييد العراق من كل الحروب والصراعات في المنطقة، مما قد يؤدي إلى إخلاء بعض المواقع الإيرانية في العراق. قالت أيضا ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها وتوقعاتها: أرى أنه سيتم الكشف عن عمليات فساد كبيرة في العراق. أصابع الاتهام تشير إلى تورط بعض المسؤولين العراقيين في هذه العملية. سنرى هؤلاء الأشخاص وراء القضبان. أموال العراق المنهوبة ستعود إلى الخزينة العراقية بعد أن يتم استرجاعها من هؤلاء المتورطين في قضية الفساد من داخل العراق وخارج العراق. الأنظار والإعلام ستكون على الكاظمي من جديد. أقول له: انتبه على أمنك. أيضا من ضمن توقعات ليلى عبد اللطيف عن العراق، قالت بأن العراق ستكون أمام خضة أمنية عسكرية بارزة خلال الأشهر القادمة، وهي أزمة نارية وعسكرية. الحشد الشعبي في قلب كل هذه الأحداث. الأنظار تتجه إلى مدينة أربيل لأحداث مؤسفة ستشهد الأراضي العراقية استقبالا حارا من الشخصيات العراقية التي كان لها دور بارز في السابق على الساحة العراقية، ولا أستبعد بأن تكون السيدة رغد صدام حسين من ضمن هذه الشخصيات التي سنراها على أرض العراق. سيشهد العراق انقسامات سياسية وحزبية حادة وغير متوقعة بين عدة أطراف وشخصيات عراقية، وهذا الانقسام سيخلق حالة كبيرة من الفوضى والبلبلة العارمة على أرض وشوارع العراق. قالت: أرى الشارع العراقي ينقسم إلى طرفين، ومعظم العراقيين يؤيدون وحدة وسيادة العراق الكاملة وحكم القانون والجيش. سنرى المعركة الحاسمة ستكون على أرض العراق خلال المرحلة المقبلة، وهي المعركة الأخيرة قبل أن ينعم العراق بالأمن والسلام والانفراج. أيضا قالت ليلى عبد اللطيف: سنرى العراق خلال المرحلة القادمة خالية من أي تواجد عسكري أجنبي. أرى انسحابا كاملا ومفاجئا للقوات الأمريكية في العراق. سيصبح الجيش العراقي النظامي هو القوة والسلطة الوحيدة التي تحكم وتتحكم على كل شبر من الأراضي العراقية بعد القضاء على كل أنواع التطرف خلال المرحلة المقبلة. كل هذه توقعات عالمة الفلك اللبنانية وسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف عن دولة العراق. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.